كوغ زلاتي سلام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي اموركم تمام؟ المهم الصوت قبلوا قبلوا على الصوت كيف ما هو داير. راكم عارفين ديال لا غريب ولا كورونا ولا ما عرفتش شنو هو هادشي. المهم انا بغيت نوريكم داك الخبيز كيفاش جا الساندويتش. ودابا صافي لقيتوني غادي نصيب الكبده نديرها تشرمل باش الغدا كيعجبني نديرها في الليل، نصوب ليها شرموله ديالها اولا نديرها في ديك التتبيله باش ما كتبقاش مزفره، ما كتجيش فيها داك الزهد ديال السفوريه. كنديرها هكا ديما في الليل، كنخليها في البواطه حتى الغدا لي صافي. كندير البصله وكندير المعدنوس وكنشحرها معاهم، كتجي بحال ما فيهاش الزهد ديال الكبده. راكم عارفين كتكون زفره. وهاد الطريقه هذه وليت ديما كنديرها بالليل. ملي كنبغيو الكبده كنجيبوها بالليل قليل، الا جبناها على غفله اولا جبناها يعني حتى لاخر لحظه اللي كنديرها في ديك الساعه. من اغلبيه ديما تنديرها في الليل، نشرملها في هاد الشرموله وتنخليها. طبعا باينه شرموله، الملحه، سكينجبير، كمون، بزار، تحميره والثومه وشويه هكا ديال الكمون. طبعا راكم عارفين الكبده كتبغي الكمون. وصافي زيت زيتون حتى الاخر عاد غادي نضيفو. وكاين اللي كيدير في الحامض، انا ما تعجبنيش الحامض في الماكله، ما كيعجبنيش نديرو في الحوت ولا في الماكله اون جينيرال. صافي هنا نخليها بهداك. الا بغيتو ديرو حتى شويه قزبر كرام ديرو، ما بغيتوش صافي خليوها غير هكا. غدا نضيف ليها المعدنوس والبصله وان شاء الله غادي نديرها في المقله مباشره. فوالا غنديرها في الثلاجه وندوز نصايب معكم ديك الوصفه ديال الشريحه السهله. راه وريتها لكم شحال هادي. كناخذ هذيك البول نفسها، ملي كتسالي ليا راه كيبقى فيها الحبرشات، كيبقى فيها شويه الزيت. كنعاودو نضيفوا ليها الشريحه بعد ما كنكونوا غسلناها مزيان. راكم عارفين الشريحه مؤخرا ولات موسخه، ديما غسلوها واخا ما تكونوش ديروها في الوصفه، واخا تكونوا تاكلوها غير عادي غسلوها مزيان وخليوها تقدر تنشف وعاودوا كلوها. انا وليت ديما كنغسلها، ما كنقدرش ناكلها هكاك مباشره. وصافي غنضيف ليها الثومه اللي كنكون نقيت. كنحاول انني نقسمهم على جوج ولا ثلاثه باش تدخل ليا فيهم مزيان زيت العود وتطلقوا ليا مزيان داك الفوائد ديالها. وكنجيب زيت العود اللي ديجا سخنته في البان ماغي باش ملي نخويه يزيد يطلق فيهم داكشي مع بعضياته. وفيما تبغيو تاكلوها هزوها بمعلقه خشب اولا بلاستيك، هزوا الثومه والشريحه والزيت العود سخنوهم وكلوهم. وشوفوا خطيره هذيك زوينه الوصفه. هنا صافي غندير اللوبيا مع الكبده. مول فين كنديروا العدس قلت اجي ندير اللوبيا. نبدل شويه من داك العدس. صافي اللوبيا انا هذه هي الطريقه اللي كندير. بعد ما كنقيها كنغسلها كنديرها في الماء اللي غترقد فيه. هذاك الماء اللي غترقد فيه كندير فيه القامه، ما كنديرش الملحه. كندير كمون، تحميره، بزار، شويه سكينجبير، شويه الخرقوم، شويه ديال البابريكا اولا التحميره. والملحه اللي تنخليتها كنبغي نسد عليها لا غدا لي الكوكوط عاد كنديرها باش ما تسكرش. والثومه طبعا وزيت العود والبصله والمطيشه وداك الشيء حتى الاخر. هنا حتى الاخر لحظه جاني الجوع، ومع ما كنتلذذ ما كنشم ما كنذوق. قالوا لي ديري سباكيتي، درتها قلت لهم حرام عليكم ندير سباكيتي وانا ما كنتلذذش. والله حتى اسرع سباكيتي صوبت، درتها غير بالصوصيص اللي كنشيط في الغدا. جات بنينه، درت فيها دوك المزيود الحارين ولكن ما جاوش حارين. قلت زعما اليوم بيا ولا بكورونا. وصافي غندوز نصايب معكم واحد الوصفه زوينه بنات جديده كان صيفطها ليا بابا في الواتساب وقلت خصني نديرها، اللي هي فيها الليمون والثومه ولكن انا ضفت عليها الحامض. كنت باغا نضيف عليها السكينجبير، قلت صافي زعما تخلطيت دوك الاكتشافات واستكشافات واختراعات ديولك. والصراحه درت غير جوج ليمونات كبار، درت حامضه حيت لي من القشور، خويت عليهم الماء القياس ديال شحال من الكاس غتشربوا اولا قياس ديال اترو. اوكي. ونضفت الثومه بكميه كثيره منقيه. بغيتو ديروها بجلوفها حتى طيب وتحيدوها هكاك كتبقى لكم اختيار. انا درت لها هكا جاتني حسن. حيت ديجا اوريدي كنت نقيت الثومه باش نديرها في اللوبيا وفي الكبده وفي داكشي وبقات عندي. فما ديوش على الصوت، راه بحال كندير شي ايفور باش كنهضر. صافي هنا كنشعلوا عليه ونغطيوه. ضروري تغطيوه على الكسرونه، ما تخليوهاش تربخ والفوائد داروا. غطيوها بشي حاجه غلاقه وخليوها غير طلع فيها الغليه، تغلى بواحد 10 دقائق وطفيو عليها النار ومباشره طحنوها. اذا كانت عندكم مولينكس كتستحمل الحراره طحنوها مباشره. كانت عندكم مولينكس ما كتستحملش الحراره فخليوها تتبرد شويه ولا تدفى عاد طحنوها، ومن بعد غترجعوا تسخنوها كيف ما غتشوفوني درت. انا مباشره درت داكشي، حيدت الماء خليته باش يبرد بوحديتو ولحت هذاك الليمون والثومه والحامض، وعاد رجعت طفت عليهم الماء ديالهم اللي تسلق اللي دار فيه اللي غلا فيه. اوكي. هو نفسه غادي نطحنوا فيه كل شيء ومن بعد كنعاودوا نرجعوه
يتطحن مزيان مزيان مزيان. هنا طبعا غادي ندير كلشي يتطحن مزيان حتى يتطحن مباشره. كطحنوه كتاخذوه كتعاودوا تسخنوه وكديروا معلقه ديال العسل وكتشربوه. اسهل وصفه لاكريب البرود كلشي. بالنسبه للكميه اللي غتبقى، هذا المشروب خصو يتشرب سخون، يعني تسخون تكونوا غتخشوا فراشكم وتشربوه. داكشي علاش شوفيني رجعته في الكاسرونه وعاود حطيته فوق العافيه، ولكن ما رجعتش الكميه كامله، رجعت القياس اللي انا غنشرب. داك الاخر غادي ديروه في قرعه ديال الزاج وتخليوه في الثلاجه لغدا اللي عاوتاني تشربوا منه صافي وتحيدوه. صافي قبل ما كديروا معلقه ديال العسل الحر وكتخويو داك الخليط بعد ما كيكون سخن وكتشربوه. والكميه اللي بقات راه ما كتخسرش، غير هي ما تفوتوش بها يومين في الثلاجه، يعني حاولوا داك اليومين داك النهار لغدا اللي تستهلكوه. هو ما غيخسرش ولكن يفضل اما وصفات اللي بحال هكا ما تخليوهمش يطولوا بزاف. وصافي لغدا اللي عاودو سخنت منه غتشوفوا طبعا. دائما الليمون حاولوا الا بغيتو تشربوه في البرد، ضاربكم البرد اولا عندكم انفلونزا ولا غريب ولا اللي بغى يكون، سخنوه الجي دورانج وضيفوا عليه سكينجبير ولا عسل حر وعاد شربوه، ولا قرفه ولا شي حاجه بحال هكا، ولا ديروها الطريقه ديال الثومه وصافي في الثلاجه. وملي كتبغيو كتبداو تسخنوه وتشربوه. صافي هنايا الغدا اللي راه درت صوص ديال طوماط، ضفت عليها البصله وعاود زيت العود ودرت ديك الفلفله ودرت الملحه هي ديما كنت دايره، وزديت على اللوبيا حتى طيب. صافي من بعد غادي نحطو غديوتنا كيف كتشوفوا وصافي. نسيت صورت لكم الكبده فاش كنت كنشحرها، ولكن فاش حطيتها في الطبله والله ما بقيت صورت نسيت. كوكو الغزالات ديالي عرفتو نقول لكم حاجه تموتوا بالضحك. ما فيش اعراض كورونا، ما فيها حتى شي حاجه اخرى غير ديك لاكريب العاديه، ولكن الشم الذوق مشى. زعما قلت ناكل شوكولا اون سي جامي زعما نحس بداك لوغو ديال الشكلاط ولا تاعك والو. ما عندنا ما نديرو. كما قلت لكم ردوا البال هاد الاجواء ديال البرد وديال الفيروسات اللي منتقله. وصافي البنات المهم بغيتوني ساليت الغدا ساليت كلشي. صراحه كنت باغا نجرب معكم هاد البارا يلا خديتها جديده، ولكن خاصني ندير سيروم وخاصني نبقى ابليكي فيها على وجهي، والصراحه ما عنديش الخاطر بتاتا، فغالبا ما غاديش نستعملها معكم اليوم. شفتوا كتبداو ديروا هكا، ولكن بلاتي نحيد لها بعدا راه باقا نحيدت ليها والو. نحيدو ليها صراحه هذه خاصني نتكونسونطرا معاها باش نخدم ماساج مزيان لوجهي. سو اليوم ما غنديرهاش، غنديرها واحد الماسك ديال الكولاجين. شفتوا خاصني شنيك لاكاش صباح
باش نخدمها مزيان. خدي سيروم، ضروري ديروا سيروم، عاد ديروها لوجهكم، سينو راه ما غاديش تماسي ليكم مزيان. المهم هاد الطريقه جديده اللي خديتها ساجربها معكم غير باش نحفزوا الكولاجين اما هاد لاباريات هادو راه تقدروا تديروا غير بيديكم هادوك المساجات، انما لاباري كتسهل عليك حيت فيها دوك الفيبراسيون ديك اللي كتبقى دوك الزبزبات كيساعدوا على تحفيز الكولاجين من اسفل الطبقات ديال الوجه ولا الجلد ولا حتى جربها معكم من بعد الصراحه. المهم باش ما نضيعش الوقت غندير كولاجين لوجهي هاد الماسك او ميم طون كنتحتو شويه و كما كنقول لكم دائما اوكي خاص تماصيو بلاتي وصبروا معايا معاناه. شتي هادشي انا اللي معاناه دائما باش تكونوا كديروا شي ماسك ولا شي حاجه خدموه مزيان باش تحفزوا الكولاجين وكل شيء من جديد. هذا هو اصلا ماسك كولاجين شفتوا. دابا عرفت واش يتخدم ليا مع لاباري ساجربوه خاصه لاباري باقا جديده حيت ضروري هاد لاباري هادي كديري كريم اولا كديري سيروم عاد كتخدمي بها، مستحيل تخدم لك كنتي دايرها على لابو ناشفه. غنجربها يا ربي ما تخسرش يا مزيان. دائما طلعوا الفوق، جبدوا الفوق. كاينه حتى وحده اخرى ديال الناس اللي عندهم كيعانيو من داك الغلوغ وديك المناطق اللي هكاك اوكي. في البنات المهم غسلت وجهي الصراحه ما ناوياش ندير نخدم زعما مساج مزيان، خاصني نكون كونسونطريه باش نخدمو، خاصني نكون كونسونطريه مع وجهي حيت يلا غسلت وجهي ان داك الكولاجين ما كيبقاش، خاصني نغسلو. هذا الماسك هذا مي غنعاودها بالسيروم ولا ماسك ديال الكولاجين اللي يكون سيروم كولاجين باش يدخل مزيان ويدار. ولكن شوفوا هانتوما راه غير خدمتو شويه شوفوا شفتوا هنا اللمعه وداكشي مازال خصني نخدمو مزيان. شفتوا مازال نخدم مزيان، خاص ضروري سيروم. المهم ندير لكم ريفيوز عليه اولا نخدمو معكم مزيان هاد لاباري. صراحه ما خديتش شي وحده اللي غاليه. انا توصلي معكم فيديو هنايا فريمون مقداش نزيد حاجه اخرى صافي عييت ما عرفتش غنزل شي قصه هذا الاسبوع ولا لا. كنتسنى الا عندكم شي قصص زوينه نديروها. الصهد باقي باش نمشي كنحملش هذوك الصهد باش كيطرطق ويبقى شحال باش يمشي لكلاط خاص. وصافي نشوفكم في الفيديوهات الجايه. ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتو اول مره تشوفوني، وما تنساوش تخليوا لي لايك كومنت. وحاجه اخرى بنات ردوا البال وحاولوا دائما كما كنقول لكم الحمد لله انا الا كانت جاتني كورونا راه الحمد لله عرفتو ما فياش شي اعراض ديال كورونا. يعني داك العيا ديال النهار الاول كانت ظهري كيقتلني، ونهار الجمعه مشى ليا الشم ومشى ليا الضوء في الليل صافي. اما الا كان زعما هذه كورونا والحمد لله انا سوبر وومن زعما واقفه راه الحمد لله المناعه ديالتي يعني كتحمل. فعلاش كنردوا البال الماكله ديالكم البنات تهلاو في صحتكم وفي المناعه ديالكم باش حتى الا جاتكم شي مرض الله يستر ولا تصبتوا بشي حاجه
كتكون المناعه ديالكم شويه قويه كتقدر تطاكي عليكم، اولا كتساعدكم انكم كتحسنوا بسرعه، ما كتحسوش بالعيا، ما كتكونوش شادين الفراش وبزاف د الحاجات. انا الصراحه من غير لا فاتيغ وداك الستريس وبحال الاكتئاب وهذا الجو اصلا عندنا في المغرب راكم عرفتوا شفتوا كي داير، هو الصهد هو برد وبحال غتصب الشتا صابه الشتا، فهو كيعصبك بلا والو، كيجيب لك اكتئاب، كتجيك ديبرسيون بلا والو. فهذا هو اللي يمكن اثر فيا او هذا. اما الحمد لله العيا وداكشي والو. تيرمون حتى فيتامينات ما باغاش نشرب، من تقول لي ماما صدعتني يا بابا قبيله، ويلي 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 شفتو واش داروا. صافي في الاخر قلت لهم شوفوا كل واحد ماجور فاكسيني، صافي كبرنا ومبقيناش خصك تقولي لي اشنو ندير ولا اشنو ناكل ولا اشنو نشرب. قال لي ما ويلي وبابا يسمعني ما عنديش الذوق. قلت ليه اجي دوق لي هذاك الشيء، قلت لماما اجي دوق لي، ما بغاتش ماما، قالت لي ما فياش. ويجا بابا داق ويتقول لي راه عندها الشم، هي كورونا والحفا كتمشي حفيانه. قلت له حفيانه ديما كنمشي حفيانه، واش نتوما مسطين؟ وقالت لي ماما الواعره ما باغاش تشرب سميتو هذا، ما باغاش تشرب الدواء، ما باغاش تشرب فيتامينات، ما والو. ما نعاودش لكم. ايوا صافي هذيك قلت لهم انا حتى داكشي تاع العرب دوات العرب قلت لهم صافي ما بقيتش بغيت نديرو، حدي شاركت معكم كل مره وصفه مختلفه، راه غتشوفوني ما كنحملش نبقى غادا الريتم ديالي على نفس الوصفه، راه ما غتقديش فيا. الوغ درت مره حبرت هادو الحليب شاركته معكم، الغدا اللي درت شريحه عاود شاركتها معكم انا لان بزاف طلبوها مني. يعني ما كنبقاش غادا على نفس داكشي اللي كنشرب. يعني الدواء خديتو راه قلتها لكم شحال مره، في الدواء في الشامبوان كريم الوجه اي حاجه ما توادبوهاش حتى ما تبقاش تعطيكم ليفي ديالها وما يبقاوش يبان لكم النتائج. راه خاصك تاخدي واحد الحاجه وتهرسيها بحاجه اخرى وتعاودي ترجعي تاخديها وتعاودي هادشي كنت كنقول لكم شحال هادي في اي حاجه، ماشي غير بالضروره وصفه، ماشي غير بالضروره شامبو، ماشي غير بالضروره كريم، ماشي غير امين، ماشي اي حاجه ديما بدلوها. الا بقيتي موادبه على نفس الوصفه كتشربيها كتاخديها صافي المفعول ديالها ما كيبقاش يقضي فيك. وكتقولي علاش انا ما كتحسش كنشرب هادي وما كديرش ليا، نو خاصك تبدلي. وداك الشيء شفتوني شاركت معكم اي وصفه جديده كنسمعها ولا كنشوفها كنجربها وما كنبقاش موظفه هي اللي نفسها نشربها كل نهار. بحال اليوم درت هذاك الحامض وهذاك الشيء صايبته معكم البارح، اليوم مورا الغداء سخنته، غتشوفوني راه صورت لكم داك الشيء غتكونوا شفتوه. فصافي اليوم ما غاديش ناخذ في الليل شي حاجه، نقدر ندير بوز ما ناخذ حتى شي وصفه من دوك الوصفات، او ناخذ غير قرنفل هكا مع حليبه، اولا ناكلو غير هكاك زعما ندغو اوكي. ف كنقول لكم دائما بدلوا وحاولوا انكم ما تبقاوش غاديين على هذاك الريتم نفسه اللي كتاكلوا، لا في الماكله لا في الفيتامينات لا في راه ما كتبقى. يوميا تاخذي الدواء، يوميا تاخذي بانادول، يوميا تاخذي دوليبران، نهار تحتاجي تكوني فعلا محتاجه يداويك ما غاديش يداويك، صافي مابقاش يقضي فيك، كنتي وليتي مدمنه عليه وصافي لي في ديالو ما بقاش يعطيك نتيجه. فهمتوا؟ فهادشي اللي كاين. وبابا المهم دار راسو مقازح ما بغاوش يديروا الفاكسا ونينينين انا نبقى عاوتاني منين درنا. قلت له شكون قال لك عندي كورونا؟ واش الشم هذا كيمشي غير مع الكورونا؟ راه تقدر غير واحد تمشي لك تحيد لك الشم والذوق. ولكن لا صافي صراحه الاعراض باش ما نكذبش عليكم، الاعراض اللي ديك الايامات مع اختي في لامريك جاتها قالت لي صافي هذوك ديال كورونا. ولكن خواتاتي وماما فيها الكحبه، مشات للطبيب البارح، مشات عند الطبيبه دوزات كلشي، هذا ما عندهاش كورونا، ما عندهاش اعراض كورونا. الناس اللي كانت مخالطاهم كاع في المحمديه ما عندهم تيست كورونا وداكشي تماك فابور، ماشي بحالنا حنا عيطنا على واحد يمشي يجيو حتى للدار قال لك 900 درهم الشخص اوكي. فما درناش كاع. كانت اختي غتمشي تديرو عندها دوك اللي فاش كانت مسافره كيجيو حتى الطوموبيل عندك هذاك اللي كنتي فين ما كنتي كيجيو تيديروه لك. ساعه من بعد ما حسيناش اننا فينا شي حاجه باش نديروه يعني فهمت. ولكن داك الايامات انا ما كانش فيا شي مشكل حدي النهار الاول ما قديتش نحل عيني، قلت لكم كنحس غنحل عيني غيتفرقعوا، كنحس بواحد الراس غيتشق عليا. عرفتي شتي شقيقه قالت لها هذه شقيقه، قالت لها والو، قالت لها انت راه ماشي شقيقه، انا راه اختك من بات جد. رحت شحمه في الساق. واحد صداع في راسي وعيني ما قاداش نحلهم. صافي موراها حيت انا بوحدي اللي قلت لكم كنكابر لانه اختي موراها مرضات. ولكن اختي كتقرا صاب الفيتامينات كتقول لك انا ما ناخذش الدواء ولكن فيتامينات، عارفه الفيتامينات اللي كتاخذ خداتهم ولات لاباس. البارح عاوتاني الحمد لله بخير. ماما اللي بقات فيها داك الكحبه وانا كنت كنوقف ديك الايامات بزز ظهري كيقتلني عرفتي شنو هي ظهري كيقتلني. ولكن كنوقف ما عندي ما ندير. شنو اخر صافي من بعد ما حسيت بوالو حتى مشى ليا الشم. نهار الجمعه طيبت الكسكسو كلينا كسكسو في العشيه في الليل صافي مشى ليا كنحس ما كنتلذ حتى شي حاجه. الصباح عاوتاني هكاك صافي قلت لهم ما عنديش الشم وما عنديش الذوق. باقي الشم والذوق ما عنديش. تخيلوا لدرجه البارح باش قلت
تقدموني طيبت سباكيتي، قلت لهم فيا الموت ديال الجوع وبغا ناكل، قالت لي اختي ناكل، قلت لها لا ما باغاش ناكل، كي العيشه غناكل غير باش ناكل، خاصني نتلذذ داكشي اللي كناكل، ما باغاش انا فيا الجوع ولكن ما باغاش ناكل حيت ما غنتلذذش. قالت لي ماما كون درتي سباكيتي هي نطيبتها وكثرت دوك الحار، واحد المزاود جابو من بابا حيت لهم ديك الزرعه وقطعتهم هما حيت ما كانش عندي فلفله درتهم هما، قلت اليوم بيا ولا بالذوق ولا بكورونا. قلت داك الحار الا كنت عندي سميتو غادي نحس بيه وما حسيتش بيه، ولكن في الاخر ملي سولتهم قلت لهم واش نتوما حسيتوا بيه، قالت لك لا ما حراش صافي. وكليتها بالعصاب، قلت لهم تفو نتلذذ والو، قالت لي اختي شتي اي حاجه نعمه، اي حاسه عندنا اي حاجه عندنا نعمه. شي عاد الذوق مشى ليا، عرفتي كنحس بحال عندك شي حاجه مضغوط عليها لداخل، بحال اش غنقول لك شتي، ما عرفتش غنمشي نوصف لكم الوصف ديال انك ما تكونيش تلذذي. اولهم هما كنقول ماما واش انت حيت ماما هي اول وحده مرضات، هي اللي جابت لنا كاع هذا المشكل. كتقول لي عندي الذوق عندي الشم عندي كلشي، اختي كذلك بابا كذلك، يعني انا اللي مشى ليا ما عرفتش كيفاش، قالوا لي ميمكنش شفتي لي في الكورونا امبوسيبل، انا اللي ما كنخرجش كاع، وكيفاش انا فيا كورونا وهما ما فيهمش. هادشي اللي قلتها لبابا قبيله فاش بقاو كيغوتوا هادي وهادي، قلت له شكون قال لكم كورونا؟ انا تقدر لا غريب عادي مشى ليا الشم ولا مشى هذا، ماشي بالضروره تكون كورونا وصافي. ولكن اختي في لاميريك قالت لي دوك الاعراض اللي كانوا قالت لي هما كتجيك بالراس وبعينيك ما قاداش تحليهم، من بعد الظهر وكحبه كتداك وداكشي. انا ما الحمد لله الكحبه ما عنديش، رواح نيوفا كيدوزو مره كتجيك ديك التبوريشه، ولكن من الجو المخلبرق سي نورمال. كنكون مكبطه كنلبس كل مونطي كنحيدو، كندير الشار كنحيد، سي نورمال. انا كنلعب مع الجو مع راسي وصافي. هادشي اللي كاين البنات، ولكن ردوا بالكم راه الجو خطير ماشي ديال اللي تعبوا به، والفيروس منتشر سورتو هاد الجديد هذا كينتشر الحمد لله ما كيوصلش للبومون مع الريه بحال كورونا القديم. هاد كورونا الجديد اوميكرون ولا شنو هي ما كتدخلش لداخل الرياح، كتبقى غير من الفوق الحمد لله. هادشي خلاها علاش دابا منتشره بسرعه، هي كتنتشر بسرعه كيف ما قلت لكم، ولكن راه ما كتدخلش الحمد لله الريه ما كتاثرش بك. ردوا البال ديما خذوا داكشي وصفات فيتامينات زنك وفيتامين سي وفيتامين دي. انا كنقولها لكم انا ما كناخذهمش، ولكن حيت انا باغا ندير بوز من كلشي، ما باغاش عاوتاني الذات ديالي او الجسم ديالي يعتمد على الفيتامينات ويعتمد اوكي نخلي حتى نحس براسي صافي وصلت للماكسيموم ديال الوجع ولا الالم اللي خصني ناخذ دواء خصني ناخذ فيتامين. دونك انا متحمله قاده ما عرفتش كيفاش غنقولها، قاده انني نقاوم، ما عنديش ناخذ حتى فيتامينات دايره منهم بوز. تخيلوا كيغوت كتقولي واش خذها فيتامين ما قالش دواء فيتامين، قلت لها ما باغاش انا ما بغيتش. دابا انا دايره داكشي ديال العرب حسن ليا من الفيتامينات، قلت لها ديال العرب وما قداش غيقديو فيا فيتامينات، قلت لها كونوا لوجيك الفيتامينات راه غير كيساعدوا راه غير مكملات، راه ماشي معناتها ان هذوك الفيتامينات او البنات مكمل مساعد كيساعدك كيحميك يقي او يساعد على انه كيدير لك واحد المناعه شويه كتقدر ديفوندي داك الفيروس ملي يجيك شي حاجه، يعني ماشي معناتها انه راه ما غاديش تجيك كورونا ولا ما غاديش تمرضي ولا ما غاديش تموتي ولا ما غاديش. واش فهمتوا؟ يعني علاش كنقول لكم ملي كنقول لكم تهلاو في الاكل ديالكم في صحتكم بفيتامينات وبالماكله تكون صحيه وهذا، باش مني الله يسر كطيحي في هذا الكا هكا كتكون عندك واحد القوه باش كتقدي ديرو. تخيلوا كل ما انا كنفورسي على راسي، وكما قلت لكم راه انا راحت النفس كتخليك توقفي. تخيلوا شكون كان داك النهار غيقابلنا بابا كيقول لك انا غنجي نطيب انا غنجي ندير، ولكن اش غادي يطيب؟ انا بابا عارفه الحمد لله بحكم انه كنعيش في فرنسا وماشي شي يعني عارفه كابابل انه يطيب لينا وداك الشيء. وشحال مره يعني كانت ماما واحد المره في الكلينيك فاش كان خويا يوسف الصغير مات طيب لنا واحد المره حلاوه يا اختي بطاطا والزيتون وداك الشيء ديال جدة الله يرحمها، داكشي تقولي زعما مره مطيبه. انا عارفه قلت لك نقدروا نعولوا لي، ولكن انا كنقولوا ليه انت غتصدق مع دينك، الا كانت فينا حنا كورونا نصدقوا مع دينك يعني. وفي الاخر كنقول ما يمكنش نخليه هو غيدخل وهذيك ديال غيدخل غيبدا مدوا لي راه فين كاينه هذه فين ندير. كنقول نوضي نزها كابري وقفي وجدي وديري يعني فهمتوا راكم عارفين خاص ضروري واحد يصوفي البقيه، ما يمكنش كلشي شاز داري ديك الايام. انا قلت لكم كنوقف، ولكن راه كنقول اختي قلت لها شوفي راه كتشوفوا الواقفه راه واقفه بزز، عرفتي شنو هي الالم؟ قلت لها شي لا غريب وكلشي تصبري ليه، الالم ديال الظهر وانت واقفه راه انكرويابل توقفي بداك الالم اللي كان فيا في ظهري، راه شي حاجه اللي عمرني وقعت لي في حياتي. الوغ كو شاربين فيه بروده اختي من الله معاك كتعيط بلاتها نكمل معكم دغيا قطعت عليها. الوغ داك الالم اللي كنت فيه في ظهري راه ما يمكنش تصوروا. المهم غنسالي معكم على الفيديو حيت انا ملي كتعرفوني كنبدا بلا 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 وكنت ما غنساليش، كنت كنهضر معكم على هذا داخله معكم في الديتاي ديال الديتاي. يلا تهلاو لي فراسكم لا في اول باي.